انت شتي اخويا الجزائر نهار اللي كانت مستعمرة من عند الفرنسيس، ما خلينا ما درنا باش تحرر، ونهار اللي تحررات اشنو اللي دارت؟ مشات جمعات ارهابيين وبالسلاح ديالنا بغاو يضربونا به. حنا شنو اللي درنا؟ حنا سمحنا في الصحراء ديالنا على قبلهم هما باش يتحرروا، ما خلينا ما درنا معاهم، مظاهرات، جعنا معاهم، متنا معاهم، بزاف ديال الشهداء اللي ماتوا مغاربه، هادشي ما عمر شي حد ما هضر عليه، باش هما يتحرروا. ونهار اللي تحرروا شنو اللي داروا؟ مشاو ارهابيين وبسلاحنا بغاو يضربونا به. راك حتى الشي دابا حنا فين واصلين معاهم. علاش نقول لك اخويا، الا بغيتي دير الخير ديري في بلادك وولاد بلادك وبنات بلادك. اما خويا قال لكم مشه تتعلق من كراوعه، حنا ما عندنا ما نديرو ليهم، حنا معاهم بالدعاء فقط. اما خويا انا اللي بغيت غير يبعدوا على اللعابه ويبعدوا على الولاد ديالنا، واللي هو ما معايش يمشي يحارب ولا يمشي يدير اللي عجبو. حنا مثلا انا ماشي تنعمم شي حاجه، نهضر غير على نفسي وتنهضر على بلادي فقط. اما ولاد بلادي ديك النسبة بسيطة اللي هي ضربها النفس ودير واحد شي حوايج، بغيتي تمشي تحررها سير، الباب ديال المغرب مفتوح، سير حرر كما بغيتي، تدي طاسيلتك كاملة تحرر معاك. سمعتيني اش بغيت نقول لك؟ اما خويا الفلسطينية راه مني تينوضوا تيغسلونا من راسنا لرجلينا، مني تينوضوا المعيوره مخيرة تناخذوها. انا كنت نبكي معاهم كنبقاو فيا وكل شيء، ولكن اخويا اخوتي انا معاهم بالدعاء فقط، هادشي اللي غادي نقول، معاهم بالدعاء فقط. اما خوتي هما المعيوره المخيره ناخذها مع الفلسطينيين، المعيوره المخيره ما خلاهم باش عيرونا. علاش اخوتي انا تنتوخر اللور؟ باش ما يجراش لينا كما جرى مع جيراننا، ما خلينا ما درنا، سمحنا في الصحراء ديالنا على قبلهم هما.